السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة كوزين دو سيدياتي. اليوم جينا نحضروا واحد الوصفه اللي سهله بزاف وما كتاخذش وقت كبير باش نحضروها. كتحضر بطريقه سهله وكتوجد في وقت وجيز. هاد الوصفه هي لا سوب شينواز او لا الشوربه الاسيويه. كناخذ لهاد الوصفه غادي نحتاجو الكروفيت، كالامار مقطع طريفات صغار، صدر دجاج مقطع، بوارو واحد جوج حبات اللي غنقطعوهم على شكل طولي، الابزار سكينجبير الملحه، الابزار كيبقى اختياري، و الشامبينيون واحد 3 الحبات اللي كنقطعوهم شرائح رقيقه. وكنحتاجو الصوجه اللي غادي نزيدوها نضيفوها في الاخير. كناخدو طنجره كنديرو فيها شويه الزيت، كنضيفو ليها البوارو. غنبداو بالبوارو لانه هو اللي كيشد شويه الطياب. كنردو هاد الطنجره فوق البوطه وكنبداو نحركو في هذاك البوارو مع الزيت حتى كيبان لينا، حتى كتسخن الطنجره وكيسخن هذاك الزيت. عاد غادي نجيو نضيفو الشامبينيون او الفطر الابيض. كنضيفوه لهاد المكونات وكنخليوهم يتشحروا مزيان، كياخذوا وقتهم في الطياب حتى كيبان لينا هذاك البوارو مع الشامبينيون طرخاو مزيان. غنشوفوا الشكل ديالهم كيفاش كيكون قبل ما نضيفوا ليهم العناصر الاخرى. هذا هو الشكل ديالهم، كيكونوا طرخاو وبدا هذاك البوارو كيتحل بوحدو. كنضيفوا في هاد الوقيته غادي نضيفوا المكونات الاخرى اللي هي الدجاج مقطع طريفات صغار، كروفيت و الكالامار. تقدروا ديروا غير الكروفيت مع صدر الدجاج اولا غير صدر الدجاج بوحدو، اولا غير الكروفيت بوحدو، المهم على حسب شنو متوفر عندكم في الدار. انا تصاوبوا عندي كلهما دونك استعملتهم غير هما. والمقدار راه كيبقى غير شويه، هي لانه هادو غير باش ينسموا لينا الشوربه ديالنا. كنخليوهم يتشحروا، ما نخليوش يتشحروا بزاف، غير الجهد اللي يهبطوا. وكنضيفوا ليهم الماء. الماء كيبقى على حسب نتوما اشنو بغيتو، كيفاش بغيتو هذيك الشوربه، واش بغيتو هاد المكونات يكونوا هما اللي غالبين اولا الماء اللي غالب، اولا هي الوصفه الاصليه انه الماء غيكون غالب على هاد العناصر الاخرى. انا غير كاينين غير حنا جوج الناس اللي كنشربوا هاد الشوربه، اذا استعملت اطروت الماء. كنحتاجو الشعريه الصينيه والفطر الاسود. كناخذو الماء مغلي وكنضيفوه لهاد العناصر باش تحل لينا الشعريه الصينيه وحتى الفطر الاسود. غير هو ردوا البال، الفطر الاسود ملي غادي يتحل في الماء سخون كنهزوه من الماء سخون وكنغسلوه مزيان بالماء بارد، لانه هو فاش كيتحل عاد كيبان يخرج هذيك التراب وهذيك الغبره اللي كاينه فيه لداخل. على وديت هادشي علاش خصنا نغسلوه مزيان بالماء البارد. انا غنتسنى على هاد المكونات حتى تحل ليا، وفي نفس الوقت غادي نضرب طليله على هادوك الشوربه. ها هما كتبدا كتغلى كيف ما كتشوفوا. هي ملي غتبدا غتغلى غادي نضيفوا ليها الصوجه غادي نضيفوا واحد 3 ديال المعالق كبار. على هادشي علاش الملحه ما خصهاش تكون كثيره، خصها تكون قليله لانه الصوجه كتجي مالحه. وغادي نضيفوا هنايا التوابل ديالنا اللي هما شويه ديال الملحه مع شويه ديال السكينجبير. كنغطيو على هاد المكونات حتى كيغلاو لينا مزيان، وغادي نجيو نضيفو الفطر الاسود اللي غنكونوا قطعناه طريفات صغيورين. الشعريه الصينيه حتى هي غادي نشدوها غنقطعوها مزيان باش ما تجيناش طويله هكا في الشوربه. كنقطعوها على هذا الشكل وكنضيفوا هاد العناصر للشوربه ديالنا.
سهله. كيف ما قلت لكم وصفه اللي سهله بزاف، ما كتاخذش وقيته كبيره في الطياب، واحد نص ساعه بين التوجد ديالها والطياب ديالها. كنتمنى تجربوها، ما تبخلوش عليا بالتعليقات ديالكم، باللايك و تابوناو لاشين ديالي باش هكذا يوصلكم الجديد. كنتمنى الوصفات اليوم تكون عجبتكم، وكنقول لكم الى اللقاء في فيديو مقبل ان شاء الله.